Hello, first year back students. I hope everything is alright and welcome to this writing section in which I'm going to learn how to write a formal letter. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ ومرحبا بكم في هذا المحور من محور الرايتين أو الكتابة أو إنشاء أو تحرير الموضوع اللي من خلاله غادي نتعرفوا على الكيفية ديال إنشاء رسالة إدارية. So firstly, let's read these extracts about some human rights violations and then we write our formal letter. دونك نقراو أولا بعد هذا 4 ديال النسخ من يعني النسخ اللي كاينين يعني في بعض الجرائد واللي كتكلم على واحد المجموعة ديال انتهاكات حقوق الإنسان. نشوفوا الموضوع ديالها والمواضيع ديالها ومن بعد نمشيو ونشوف كيفاش نكتبوا الرسالة الإدارية ديالنا. 1. Children are forced to work long hours in carpet factories for little money. They cannot go to school. بمعنى الأطفال يجبرون على العمل لساعات طوال في مصانع للزرابي من أجل يعني دراهم قليلة أو مال يعني قليل. لا يمكنهم أو لا يستطيعون الذهاب إلى المدرسة. So this is a form of human rights violation. هذا شكل من أشكال انتهاك حقوق الإنسان. 2. The government punishes a couple for having a second child. الحكومة تعاقب يعني زوجين لأنهم يعني عندهم طفل ثاني، يعني ما مسموح لهمش أنهم يكون عندهم طفل ثاني. They are not allowed to have a second child. Okay? So also it's another form of human rights violation. 3. A criminal is held in prison for months without being charged or judged. يعني مجرم ألقي عليه القبض يعني وسجن لشهور بدون أي تهمة أو محاكمة. This is another human rights violation too. 4. Women in some countries are not allowed to attend school or hold jobs. النساء في بعض الدول لا يسمح لهن بالذهاب إلى المدرسة أو الاشتغال. So also this is another form of human rights violation. Now in 2, the task is choose a newspaper extract and go back to the UDHR and find out which human rights is violated. بما أني مطلوب منكم هو نختاروا يعني نسخة من هذا يعني الشكل من أشكال الانتهاكات ونرجعوا كما قلنا Universal Declaration of Human Rights يعني تصريح أو التقرير العالمي لحقوق الإنسان ونحاولوا يعني نتعرفوا على أشمل حق من حقوق الإنسان اللي انتهك. And 3rd, write a formal letter to the President of Human Rights Association about these violations. يعني نكتب واحد الرسالة إدارية كنقولوا formal letter, une lettre formelle ou une lettre administrative إلى الرئيس ديال الجمعية ديال حقوق الإنسان. Right? So for the second question or the second task,
بالنسبة للإكسرسايز أو السؤال الأول the articles that are violated or article number 9, 10, 12, 16, 30 or 23 and 26 يعني البنود ديال حقوق الإنسان اللي انتهكت من خلال يعني ما شفنا في النسخ اللي لقيناها في الجرائد هي البند رقم 9 و10 و12 و16 و23 و26 Why? Because article number 9 states that freedom or people are free from arbitrary arrest and exile يعني الارتيكل 9 كيأكد أو كينص على يعني عدم تعرض يعني أي شخص يعني للتوقيف بشكل يعني عشوائي أو النفي. And the article number 10 states that every criminal has the right to fair public hearing بمعنى أي مجرم أو أي شخص يعني يتحكم عليه عنده الحق في محاكمة علنية عادلة إذا تذكرت. For the article number 12 بالنسبة للبند رقم 12 it states that everyone is free from interference with privacy, family, home and correspondence بمعنى الإنسان ما خصوش يتعرض يعني التدخل في الحياة الشخصية ديالو أو العائلة أو البيت أو المراسلات. For the article number 16 it states that everyone has the right to marriage and family يعني بالنسبة للبند رقم 16 يقول بأن كل واحد عنده الحق يعني في الزواج وبناء أسرة. The article 23 البند 23 كيقول بأن everybody has the right to desirable work and to join trade unions بمعنى الجميع له الحق في عمل لائق أو مرغوب فيه يعني بالاختصار الإنساني بحد الإرادة ديالو والانخراط في نقابات يعني تجارية إلى آخره. And for the last article 26 بالنسبة للبند الأخير 26 it says that people have the right to education or everyone has the right to education بمعنى هذا الارتيكل هذا ولا هذا البند يعني كيأكد بأن أو كينص على أن الجميع أو الناس عندهم الحق في التمدرس. Now firstly this is the form of our formal letter. هذه هي يعني هذا هو النموذج ديال الفورمال ليتر وعلاش كيما سبق لي قلت بأن كنحاول ما أمكن ما نفوتوش يعني حتى شي حاجة لأن للأسف هاد الدروس هادو جايين في الآخر ديال المقرر يعني ما كيكونش الوقت أن التلاميذ يعني ربما يقراوهم وبالتالي علاش ما كنفوتوهمش لأن غادي تشوفوهم إن شاء الله في السنة الدراسية المقبلة هي السنة ديال البكالوريا إن شاء الله. عندكم فورمال اللي عندكم رسالة إدارية إذا من دابا من الأحسن أنني نتعرف عليها. In this formal letter that you should send to the president of the association or the organization, you should tell him or tell her about the news that you have read in the newspapers. يعني في هذه الرسالة هذه اللي غادي ترسلها للرئيس ديال الجمعية أو ديال المنظمة من خلالها غادي تقول له أو غادي تقول لها يعني أو تخبرها على الأخبار اللي كنتي قريتيهم يعني في الجرائد. Then tell him or tell her about the article from the UDHR that is violated يعني
ومن بعد غتقول له أو تقول لها يعني يعني ترجعها كمرجع يعني ترجعها للبوند من كما قلنا التقرير العالمي لحقوق الإنسان الذي انتهك. هنا في المناسبة that it is violated يعني بالميم جو الباسيف فويس الذي انتهك ماشي الذي ينتهك، الذي انتهك بمعنى البوند اللي كاين في هذا التقرير هذا الذي انتهك. And at last try to suggest to him or to her what they should do to solve these problems. يعني من بعد تقترحوا عليه أو عليها على حسب يعني واش رئيس أو رئيسة إلى آخره يعني أشنو كيخصهم يديروا من أجل حل هاد المشاكل هادو. We have a notice here هنا واحد الملاحظة هذا هنا let's try to respect the following format of the formal letter. يعني نحاولوا أننا نحترموا الشكل أو لا فورم أو الستراكتشر أو الهيكلة ديال يعني الرسالة الإدارية ديالنا. Now let's go to يعني many types of يعني letters, okay, because I have written 4 models or examples of letters. يعني ديجا كتبت واحد 4 ديال الرسائل. يعني كل بوند اللي هو يعني انتهك من البنود اللي كنا قرينا يعني كل بوند كتبت عليه يعني رسالة إدارية ديالو اللي غنتعرفوا عليهم دابا. Example 1. So for the structure or the form of the letter, please بالنسبة للهيكلة أو لا يعني الشكل ديال الرسالة الإدارية ديالنا we start with the address. okay كنبداو بالعنوان ديالنا يعني that should be written on the right corner of our letter. اللي خصك تكتب يعني في الزاوية اليمنى ديال الرسالة ديالنا. Then okay this is also يعني the address دائما الرسالة and the date below. أو التاريخ كيخصو تكتب يعني تحته. Then the name of the organization or the association الاسم ديال الجمعية أو المنظمة and the address. okay then we start our letter with the expression of greeting or the formal expression بما خصنا نبداو بالعبارة ديال التحية أو العبارة الرسمية اللي كنبداو بها dear okay cher عزيزي. so dear Mr. or Mrs. عزيزتي السيدة أو عفوا عزيزي السيد أو السيدة. لأن ما كنعرفوش شكون الرئيس ديال الجمعية أو ديال المنظمة لهذا كنكتبو dear Mr. or Mrs. okay after that we start our letter. كنبداو الرسالة ديالنا وكنقولوا I have read in the news that children are forced to work long hours in carpet factories for little money instead of going to school, while the Article 26 of the United Declaration of Human Rights states that children have the right to education. بمعنى قريت واحد الخبر أو قريت في الخبر أو في جريدة بأن الأطفال يعني يجبرون على العمل لعدة ساعات كما قلنا في مصانع أو معامل للزرابي من أجل كما قلنا يعني مال قليل عوض نضفت هنا عوض هي instead of عوض الذهاب إلى المدرسة في الوقت اللي اوكي while هادشي راه يعني فوكابولي إن شاء الله عندكم مازال في الثاني بكرة في الوقت اللي البند 26 من يعني التقرير العالمي لحقوق الإنسان أو الصحة العالمي لحقوق الإنسان كيقول ولا ينص على أن الأطفال لهم الحق في التمدرس.
So for suggestion بالنسبة يعني للاقتراح كنقول I think that your organization should consider violations of children's rights by setting up a law that forbids forcing children to work and allow them to go to school, or at least provide them with better working conditions if working is necessary. شنو قلت هنايا؟ أعتقد بأن المنظمة ديالكم يجب عليها يعني أن تنظر في انتهاكات ديال حقوق الأطفال من خلال وضع قانون الذي يمنع يعني إجبار الأطفال على العمل والسمح لهم بالذهاب إلى المدرسة، أو على الأقل يعني توفيرهم بظروف عمل جيدة إذا كان العمل ضروري. And at last you should write this expression من بعد تكتبوا العبارة اللي هي yours sincerely بمعنى يعني كما كنقولوا باللغة العربية الفصحى وتقبلوا سيدي أو سيدتي عبارات التقدير والاحترام، أو بالفرنسية veuillez agréer monsieur ou madame les expressions de mes sentiments les plus dévoués مثلا، أو bien à vous ولا sincèrement votre إلى آخره. لأن هذه العبارة هذه بالإنجليزية سهلة كنحفظهم جوج اللي فيها yours sincerely and at last وفي الآخر signature بمعنى النيم ديالك. Example 2, always the address, the same address, okay, the same organization, okay. Dear Mr. or Mrs., I have read in the news that the government punishes a couple for having a second child, whereas the Article 16 of the UDHR states that people have the right to marriage and family. And the Article 12, which states that everyone is free from interference with privacy, family and home. دونك شنو قلت هنايا؟ قريت عاوتاني الخبر، واحد الخبر أو في الجريدة بأن الحكومة تعاقب يعني زوجين اللي كيتوفروا على طفل ثاني، بينما إذا لاحظوا معايا في الأول في الرسالة الأولى حاولت يعني نبدل شوية whereas هي while اللي قلنا بينما في الوقت اللي بينما يعني الحكومة كتعاقب هاد الناس هادو أو هاد الأزواج اللي كيكون عندهم طفل ثاني، بينما البند رقم 16 من يعني تقرير العالمي لحقوق الإنسان كينص على أن الناس لهم الحق في الزواج والعائلة أو إنشاء عائلة أو بناء أسرة، وأن يعني البند رقم 12 اللي كينص على أن الجميع يعني حر من التدخل أو لا يجب التعرض للتدخل يعني في الخصوصية ديالو في العائلة وفي البيت. I believe that your association or organization حسني لنا organization لأن هذه منظمة. I believe that your organization should interfere to stop the government from violating the article of your declaration and allow people to have more than one child. بمعنى أعتقد يعني كتعطي الرأي يعني we have many ways to express our opinion، عندنا عدة طرق باش نعبروا على الرأي ديالنا. أعتقد أظن بأن donc I think I believe in my opinion etc. So I believe that أعتقد بأن your organization يعني المنظمة ديالكم should interfere يجب عليها أن تتدخل من أجل إيقاف يعني الحكومة من انتهاكات يعني من انتهاك البند ديال التقرير ديالكم ويسمحوا للناس باش يتوفروا على أكثر من طفل، والهيكلة كما قلنا يعني العبارة والتوقيع وغالبا كيكون يعني بالاسم. Now, I'm sorry, this is of course example 2. Example 3, URC. هذه المرة اختاريت
يعني Equity and Reconciliation Commission اللي هي هيئة الإنصاف والمصالحة اللي في المغرب كما قلنا الرباط مروكو. هنا لاحظوا بديت باش Dear Sir or Madam. So what is the difference between the previous letter and this one? الفرق بين الأولى أو الجوج الأولى هذه غير في الأول كنت يعني في الرسالتين الأوليتين كنت قلت Dear Mr or Mrs وهنايا Dear Sir or Madam. إذا بحال بحال. I have read in the news that a criminal is held in prison for months without being charged or judged, and this is contrary to the article number 9 and 10, or the articles 9 and 10 of the UDHR, which state that criminals are free from arbitrary arrest and exile and have the right to fair public hearing. دونك شنو قلت هنا بانني نفس الشيء يعني قريت يعني بان واحد المجرم يعني سجن لشهور بدون ان توجه له اتهام او اتهامات وبدون محاكمه، وهذا مخالف للبندين 9 و10 ديال التقرير يعني العالمي، واللي كينص على ان المجرمين هما ما خصهمش يعني يكونوا عرضه ل كيف قلنا لإلقاء القبض عليهم يعني بشكل يعني عشوائي والنفي، ولهم الحق بطبيعة الحال كما قلنا في محاكمة علنية عادلة. وفي الآخر بالنسبة لي suggestion قلت I beg your association okay or commission، حسنا تكون commission، قلت I beg your commission to urge the justice and law institution to respect these people's rights. بمعنى يعني أتوسل أو أناشد يعني الهيئة ديالكم من أجل يعني حث المؤسسات القانونية والعدلية يعني لاحترام حقوق هاد الناس أو هؤلاء الناس. For example 4 and the last يعني النموذج رقم 4 والأخير. So the organization ولا association ما عندناش إشكال. Dear Sir or Madam, I have read in the news that women in some countries are not allowed to attend school or hold jobs, and this is contrast to the Articles 23 and 26 of the UDHR, which state that everyone has the right to education and desirable work. إذا مادام ما قريتي يعني الخبر اللي تيقول بأن نساء في بعض الدول غير مسموح لهن بالذهاب إلى المدرسة والحصول على يعني عمل، وهذا كذلك مخالف يعني لاحظوا معي يعني في الرسالة الأولى قلت يعني and this is contrary يعني يخالف، هنايا contrast بحال إذن خالفنا بدلنا شوية الأسلوب، إذن is contrary to or is contrast to يعني مخالف لي يعني البلدين 23 و 26 من يعني التقرير، واللي كينص على أن الجميع له الحق في التمدرس وعمل يعني مناسب أو يعني مرغوب فيه. Therefore, I beg your organization to help women in these countries so that they enjoy their full rights. يعني ولهذا أو بالتالي يعني أطلب من يعني المنظمة ديالكم مساعدة النساء في هذه الدول حتى يتمكن من التمتع بحقوقهن الكاملة. Dear students, thank you very much for this session. أشكركم على الحصة هذه and for your attention على الانتباه ديالكم, and see you soon إن شاء الله in another class. Bye.